الماكينة بروتوكول، هاي بنحط فيها 75 سنت، 3 كوارترات يعني، هاي مكتوب عليها. تأخذ واحدة من هدول. هاي معطر بعد ما الواحد يستخدم الحمام. هاي محطوطة جوا الحمامات هون، جوا حمامات المجمع. هاي عجقتني، ما عرفتش احكي منها. هاي تربح فيها زي هدول الشعارات تاعت أندية ال football، American football، ال NFL. وهاي ال ice drops ما فيها، فاضي، هي مش راضية تفتح لأنها بتكون فاضية هيك. أما هيك بتحط الثلاث كوارترات هون، بتحطهم زي هيك. هسه أفرجيكم إياها. أصور لكم هاي ال machine اللي بالحمام، هاي اللي على اللي بدفعوا بالربع دينار فيها ال quarter، بس بال quarter بتدفع. هاي 75، لا هاي اشتريتها هاي. اشتريتها هاي، بدنا نجرب هاي. مش مسكرة يعني. واحد، اثنين، ثلاثة. نشوف شو بنربح. هاي بس واحدة، هاي هاي شو اسمها ال machine هاي، بروتوكول. مع السلامة. هاي اشتريتها اليوم، وهي اللي اشتريتها هذيك المرة، نشوف شو فيهم. هاي فيها هيك تاعت أفريقيا تاعون كرة القدم الأمريكية. وهي الثانية نشوف شو فيها. هاي فيها عطر يمكن، بشوف افتحها كمان لسه. هاي فتحتها فيها عطر، هاي حطيت على ايدي، هاي ريحتها حلوة، عطر يعني. مرة بكون واحد عشان لما يطلع من الحمام بيشتريها بعطر ايديه. حلو ريحة العطر، زي ريحة ايام اللي كانوا يركبوا تركيب، بس احسن، شكله قوي كتير حتى. يلا مع السلامة، ان شاء الله فرجيكم كل شيء في امريكا، كل شيء.